تبهذل من وراء عنجهية امك وابوك، تعتبرين صلحك إله منية؟ اسمه اي ماما عيب، وما عندي ذوق اللي يسوي هذا الشيء لان الناس عندها اسرار. جاية خطية وين حتروح؟ وش راح يصير فيها؟ لا ما انا مقابلها. ايش قد لزقت؟ بس ارتقل. ايش قد مكروه. هو حطني ظهره وقاعد يحكي بالتليفون. ما مشكلة ببيت جدي. واعي واعي. ليش تبكي؟ مات يوم مات. وش من مات؟ شكيب يما شكيب. ولك يا شكيب. شكيب رجل حنين. ولك يا حنين يا شكيب. حنين اخت مقداد. يا مقداد. بس لا تتطوعن على هذا المسلسل المدبلك. اعطني اياه اعطني.